ابويا. عمو عمو حباب، لا تطق الطوبه، خلي لك مليون لايك ومليون اشتراك. مليون لايك ومليون اشتراك. عمي هاكم الطوبه ولعبوا، بس خلوا لايك واشتراك. انا شبس. لا لا حبيبي. اريد وحده. اي حبيبي. وين وحده؟ دلل حبيبي. وين وحده؟ شوف هاي المقصية القوية. ها من الشمر الطوبه؟ ما حد يحكي مو؟ زين هاي الطوبه مالت من راح اشقها. مالتي مالتي. باوع، هاي الطوبه ما راح اشقها بشرط واحد. شنو هذا الشرط؟ يخلون لايك واشتراك لهذا الفيديو. تحسين تحسين. هاي يابا. جيب لي كلينس على السريع. اي يابا. لك هاي شنو هاي؟ ابوي ايش تسوي؟ ابوي جاي اجمع حديد وابيع. بيع؟ بيش الكيلو؟ كيلو ب5. كيلو ب5؟ ابوي ايش تسوي؟ ابوي جاي اجمع حديد. حسبي الله ونعم الوكيل، الله يكون بعونك. يا اخي ليش تعطيني فلوس؟ انا ما مجدي. حسبي الله ونعم الوكيل، الله يكون بعونك. يا اخي والله ما مجدي، وقعد مني بالغلط. هاك عمو، هاي مني لك 10,000 دينار، ابوي علمني تساعد الفقراء. جاي جدي يا حيوان؟ اني علمك. ولك يا حيوان، كبرتك وربيتك وتالي متالي جدي. ابوي والله ما مجدي، وقعدت المصلايه بالغلط وقاموا يحطوا لي فلوس. لك فضحتنا بالمنطقة. قوم روح البيت، قوم قوم. هاي 10,000 لو ظل اسبوع بعد ما اطلعها. لا يا محسنين. شو جيب يا خلنا ذوق؟ هاك هاك، ما طيبة ما طيبة ما طيبة، ضيق ضيق ما طيبة. ها الفقر بعدك تشتغل بالزباله؟ شو وقت تتطور من روحك؟ فقر. ها عبالكم اتطور؟ هذا اللي يتنمر عليه قام يشتغل وياي. خرب حظي. اخويا وين؟